طيب ده اوردر مطعم مشهور، انما ده بقى اوردر مطعم مجهول. فعشان تبقى مقارنه عادله تماما، وعشان الصراحه عم بهيج يعني الباكجنج بتاعه شكله محترم قوي، فانا خليت حد من عندي يفضي الاوردرات في اطباق عشان يبقى التقييم عن الطعم بس، لا تاثر باسم البراند ولا بشكل الباكجنج بتاعه. ويعني مبدئيا في فرق شاسع ما بين الوجبتين. يعني بصوا الفرق ما بين سندوتشين السبيط عاملين ازاي. وخلينا نبدا اول حاجه بقى بسندوتشات الجمبري. صدقوا في فرق جامد. بص هو السندوتش حلو ومخدوم قوي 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 في طعم الجمبري والتتبيله بتاعته والبريدنج اللي بره وكل حاجه فيه مجرمه. ندي نقطه للسندوتش اللي على الشمال. فنخش بقى على سندوتش السبيط، ويعني واضح جدا ان في فرق شاسع ما بين السندوتشين. السبيط هنا طعمه مش احسن. خش بقى على السندوتش اللي في طعمه جامد قوي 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 يعني. فالصراحه الوجبه اللي على الشمال برده تكسب في السندوتشات. فمين فيهم اللي في اليمين؟ ده بهيج والله. يعني هو الصراحه الرز بتاعه عالمي، بس السندوتشات بتاعته تعبانه شويه. بس عاش والله المطعم المجهول. والمطعم المجهول ده اسمه جمبري ضاضه.